مرحبا، أنا زينة حابي، خبيرة التدريب الرياضي. عم بفرجيكم تمارين رياضية مهم إنكم تتبعوها لما تكونوا عم تتبعوا نظام غذائي صحي. أول تمرين رح نبدأ فيه هو دمج برضه تمرينين مع بعض، squats with kicks. طلعوا علي، بفتح رجلي على قد الحوض، أصابع رجلين لورا، بنزل لتحت، شو بعمل؟ kick. كمان مرة لتحت، kick. خليني أفرجيكم على الجنب 10 مرات برضه. إذا حسيتوا ال kick كتير عالية عليكم تقدروا تعملوا kick منخفضة. ودايما دايما تقدروا تمسكوا كرسي. هاي 4، 5. لاحظوا أصابع الرجلين ما بتتعدى، عفوا الركبة ما بتتعدى أصابع الرجلين. كمان 4، كمان وحدة، شوي شوي على الركبة. هلا static exercise، ننزل لتحت ونعد لل10. 1، 2، 90 درجة، مش تغشوا. 4، 5، 6، 7، 8، 9. أنا صراحة حسيت برجلي. التمرين بعده نرفع دقات القلب، twist اسمه. نبدأ هيك، 1، 4، 5. تقدر تعمل كمان 10؟ يلا. 9، 10. آخر تمرين للبطن، هالمرة رح نركز على الجناب. التمرين مأخوذ من البيلاتس. هي أنا sideways، رجلي تعمل cross لفوق، الكوع directly مباشرة تحت الكتف. بدي أرفع حالي شوي لفوق. بدكم تتخيلوا في حبل مربوط حواليكم عم بسحبكم من السقف. هي 1، هي 2، هي 3. كتير منيح. إذا حسيتوا تقدروا تتقدموا كمان شوي ارفعوا حالكم لفوق. مهم كتير إنكم ما تعملوا twist. على فكرة هو تمرين بطن، يعني خواصر، تمرين للكتاف كمان. كمان 2. زي ما ذكرت تقدروا تعملوه بطريقتين، السهلة والأصعب. شوي لفوق. كمان تقدروا تمدوا ايدكم عشان تصعبوه شوي عليكم، تخلوها مستقيمة. أنا رح أفرجيكم الطريقة اللي متقدمين كتير بيقدروا يعملوها كمان. رجلتين. أعطيتكم 3 خيارات، اختاروا الأفضل لكم. كمان وحدة، إذا كانوا الحبل عم بيسحبني لفوق. هاي هي كانت ال circuit لليوم. بتمنى إنكم تقدروا تعيدوها 5، 10 مرات، وإن شاء الله بتحصلوا على الجسم الصحي والمثالي. بشوفكم بالفيديو الجاي. Bye.